هذا البرنامج برعاية مطعم أوفا. هذا البرنامج برعاية ماء الجازية، اشرب واسترحم. سيداتي أوانسي وسادتي أينما كنتم، صحة فطوركم، مرحبا بكم في كاميرا cachée القناص. ال victime تاع اليوم راه جاي باش يجوز un casting، وفي الطريق لما يبعثوا les chargés de casting راح يطلع معاهم القناص وحيصيروا عدة أحداث يخليكم تكتشفوها. شوية هكذا le chauffeur راح يقاري نسى كواغطو في la piscine ولازم يريكوبيريهم، وهنا وين راح تبدا الحكاية. حليل خويا، معليش الله يحفظك. السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا الله يرضى عليك، تقدم لي معاك منا. الله تسمح لي يا خواني، خدام كروسه تاع شركة. راك تشوف حالتي يعني بال face، ما راني داير فرماده في عيني. لوجه الله وصلني معاك خويا الله يحفظك. قلت لي لوجه الله حرشني خويا، اطلع. جزاك الله خير. صح. السلام عليكم. السلام. شكرا، لاباس بخير اخونا؟ bien الحمد لله، ربي يهنيك. الله يسلمك اخويا. بارك الله فيك. فيك بارك اخويا. شو عليك؟ الله يسلمك ان شاء الله. بارك الله فيك واياكم ان شاء الله. ولا برك تروح منا يا اخي شيخ. ايه قباله قدمني برك، هذا ما كان. ماشي مشكل. والله حبيت نسقسيك الا ما فيهاش احراج، معليش. bien sûr خويا تفضل. خويا واش بيك من عينك؟ درت عملية ولا؟ هي هذه عيني حكايتها حكاية. احكيها لنا خويا. يا سيدي ضربني بنيه للعين direct، طفاها لي direct. هنايا في les environs. في les environs هذه. ما نشفاش انا وين نكون، في secteur هنا. شفا لي. طفاها لي direct، درت عملية، درت لها فرماده، راني بالدواوات. هاك راني نتمشى بال face، ما واش بغيت. على ضربك خونا، علاه؟ على ضربك؟ كوليتو الموتور. كيفاش كوليتو الموتور؟ كوليتو الموتور. عنده location هو؟ لا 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 ماشي location، ولا شو location هذه؟ سلفها لك؟ ما سلفها ليش؟ انا شو شفت معاه هكذا. شوف تحبوا الصح ولا نكذب عليك؟ صراحة راحة اخويا. تبغى صراحة؟ مع خوتك تكون à l'aise. Bien sûr صارحنا اخويا. الله يحفظك. شوف انا يسموني عيسى ولد عمر. انا كنت صغير، كاين واحد السيد بغى هكذا يضرب بويا الله يرحمه. الله يرحمه. وانا كنت صغير لا حول ولا قوة، ما عندي حتى ما نقدر نضرب السيد ما والو، والسيد قوي البنية. هيا شفت معاه كسرت له ذراع. هيا من تما اكتشفت الموهبة تاعي هذه، نقدر نضرب بالعين، نقدر نادي بها. كيفاش تادي بالعين؟ تعين الناس؟ يعني ماشي للشر، يعني انا نسعى للخير. Bien sûr. على سبيل المثال انت واحد ظلمك. ايه نتفاهموا زعما هكا، تعطيني من الحديد ولا وريقله لك، تبغى نكسر له ذراع، نكسر له كراع. طردقهم طردقهم. ما عندك انت كاش؟ سحقوك في غزة انت. سحقوك في غزة. سيوف صح، لازم تكون test. ربي ينصرهم ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله خاوتنا هذوك ان شاء الله ربي ينصرهم. قلت لك راني حاب test هكذا تفهمنا كيفاش. باغي نتيستي فيك ولا؟ في ال réalité. لا لا ما تيستيش فيا. نتيستي في المحرك تاع السيارة هذه. هذه؟ ايه. لا لا خويا واش بيك يا خليه تيستي يا ودي، من ربي يا راجل. لا لا كروسه تاع الخدمة اخويا، حوزوني انا شوفير. لا لا ما يدير. لا خويا راك مأمن وانت. ايه ما يسيش، ما نريسكيش يا. ما يدير لك والو يا خو. اتكل الله اتكل الله صاحبي. سمعت ما امنتنيش، كاك تقولوا لا امنتوا، انت امنتوا. انا؟ تستهزأ بيا. راني مأمنك 100% انايا. راك باغي تشوف شونطيو؟ اخويا تفضل، من ربي. خير اللي بغيت انا. خير اللي بغيت. راك باغي الطفلة هذه نضحي بها؟ راه دير الطفلة هذه. ها؟ دير الطفلة هذه. ما غاضتكش الطفلة؟ ما تهمنيش انا من ربي فاصلة، بالي بلي ما حصل لها والو. عبد ما حصل لها والو. راك باغي تشوف البرهان؟ تفضل. قال لك شوف كلشي بالقاعدة الدنيا هذه. مستهزيتو بيا. حاشا ما استهزاو حتى انسان، حنا فوق الارض هذه. ولا ما نسمح حتى انسان يستهزأ بيا. عندك الحق، من حقك. راك تشوف هذاك مول المراية؟ راه. يا مول المراية. عيني راهي فيك جرايه. شي قريك؟ شوف شوف تتهرست تهرست، شفتها؟ وانت danger انت يا خويا. شفتها؟ انت risque انت يا صاحبي. وانت danger انت يا خويا. انت risque انت يا صاحبي. صدقتني ولا ما صدقتنيش؟ راني معاك انا يا خويا، انا من الاول راني معاك. لا لا دوك نفكرك واش قلت مع الاول، شوف معايا. لا خويا راك مأمن وانت. راني معاك انا يا خويا، انا من الاول راني معاك. واش كنت تقول له ماشي صح؟ لو كان ضحينا بالطفله من قبيل كيفاه؟ قريب تهبط ان شاء الله. قريب تهبط. انا قدموني معاكم قد ما تقدروا، ماشي مشكل. انا ماش نطولوا الطريق على كل حال. راك معايا؟ واش راني معاك؟ قلت لي ما نحبوش الشر، سي كسرت المراية، كيفاش نكون معاك؟ ما تفيزيش جهتي برك. وانا راني معاك. انت راك من مسافة الصفر على بالك، تما انا طربقني direct ميركافا ما تسلكش معاك. والله غير ميركافا ما تسلكش يا خو، غير حطوا هذا. ما تهبطونيش. معليش نوصل حنا ما راحش نكملوا الطريق. واش عليه، انا وين تنزلوا ننزل معاكم ماشي مشكل. انت؟ نعم. وانت؟ ما تمسنيش خويا. خيروا اللي بغيتو. خلي السيد هو يسوق جبنا عطوه ثانية. خيروا اللي بغيتو. ها؟ واش نخيروا؟ نريقلوكم لكم. دوكا برهان خير اللي بغيت. هادو في راهم جايين. هذيك اللي لا اللي لابسه الحمر. طيح هذيك اللي لابسه الحمر. يا اللي لابسه الحمر. انا عيسى ولد عمر. شي قريك؟ مهبط يا صاحبي. مهبط يا صاحبي. لا اله الا الله محمد رسول الله. كملت لي عليا ما تيصوني، حطني غير حطني يا اخي. قاري ما نحب صوتي انا. دير سبتها يا خويا. قول شي قريك. انا هبط يا صاحبي. خويا ما تمسنيش ما تمسنيش يا صاحبي. قول شي قريك. ما نقول والو انا يا خويا. قول شي قريك. ما نقول والو. راك تاذي فيا. واش دارت لك الطفلة هذيك؟ هذا باش البرهان، نوريكم البرهان. صاحبتنا على بالك. راهم مني 200% كاع. يا خو شوف لنا بلاصة زيرنا فيها، شوف لنا بلاصة ولا هبط. خويا نحط حبس. لا لا خويا خلينا الطوموبيل بارك الله يهديك. حبس. بسم الله الرحمن الرحيم. اذيك صوتي اذيك، حبس. اذيني يا خويا، مادي خلاص كملت عليا انت يا c'est bon. حبس. راك مسافة الصفر. حطني حطني نرمي روحي انايا. حبس. لا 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 حبس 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 خويا. حبس الله يهديك، الواحد هو ماشي ربح حياته تكمل عليا. مع سالم كل الحيلة في القناص الهضرة قليلة اليوم ايه اليوم. يا طويل القايمة عندنا شنو والله، خلينا نلحقوا اليس الله يحفظك يا. تشوف هذاك لو يلعب مهرج دوك يطيح. الشي قريك. خليه السيد. الشي قريك الشي قريك الشي قريك. شي قريك. مع سالم كل الحيلة في القناص الهضرة قليلة اليوم ايه اليوم. اسكت. واش دار لك هذاك يا خو؟ خدام على روحه يا خو الله يهديك. طفرها في الموطور. لا خليه. ضويها عليه ضويها عليه ضويها عليه. الله يضويها واعرة يا خو، خلينا منه. ضويها عليه، اعطي له من الحليد هذا قبل ما يروح، sinon طفر فيه. اعطي له من الحليد، ها راح طفرت فيه. يا مول ال poteau عيني راهم فيك clignotant. يا مول ال poteau من الحليد، عيني فيك راهم clignotant. ما طفرناش خويا، دوك ندخلك في ال poteau. نقول لك من الحليد وهنينا. يريح يا اخو الله يهديك يا اخو. هاي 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 راح نشبك انا يا اخو باش نرمي. الله يحفظك صحيح، جزاك الله خير. الله يحفظك يا اخو. راني قستو هذاك مول ال moto، قستو بسبتكم. ما كاش. يا اخي عطيني لك من الحليد يا اخو، الله يهديك. طفرت، ها طفرت، حبس. اقرا القران. ضريتني، ضريتوني، حبس، حبسوني. تبقى لا لا ها. من الحليات راشي قتلتهم يا اخو في الطريق انت. ربي يحفظك خو، ربي يحفظك. واش ça va؟ هاد العبايس انا ما عنديش معاهم، ما نامنش بهم كاع. السحر نامن به يا خو، السحر نامن به، والرشه وداير les gants وكذا ومنا. كملت لي la journée يا اخو، الله يحفظك. الله يحفظك. هاك من الحليد الساعة تعطيني 10,000 خويا. الله يحفظك يا اخو. سلامات خو. ان شاء الله يا ربي يحفظك ان شاء الله. هذا هو ال casting. Donc حبيبي قول لي كيفاش حسيت؟ يا اخو من الاول انا ما امنتكش في ال début. الاولى قلت لي نطيحها ما طيحتهاش، راح ما امنتكش. ال deuxième زجاجة طحت السيد وحده، ماشي زعما واحد قاسو ولا. ومن بعد rond-point ولينا كذا منا رايحين في خالتنا، زاد وحده باين باللي حتتزوج ولا منا تما راهي مليحة فيها، تما تقيس غير اللي راهم مليح فيها انت، كملت لها على حياتها كيف كيف، لا mariage لا راجل لا مرا لا دار. شفت كيفاش؟ والاخر سيد هذاك طويل يا خويا جبته من troisième étage. والله خويا magnifique. يا ربي يحفظك يطول عمرك حبيبي. واش رايك في ال concept؟ Bien ما شاء الله يا اخي. ربي يحفظك. حبس القلب برك. حنا l'objectif تاعنا ماشي نحبسوا القلب اخويا حبيبي، حنا l'objectif تاعنا نقولوا toujours bon، هذه كيما نقولوا toujours مليح واحد يحسن روحو. Bien sûr. وكيما نقولوا الواحد اللي يلجا الطرق تاع الشعوذة هادو c'est pas bien خويا، الرزق بيد الله عز وجل. صح هكذا حبيبي. Donc خاوتي نقول لكم غدوه ان شاء الله. واش كان اسمك؟ محمد. عم بالي تليفون وسوس لك. Donc مشاهدينا الكرام نضربكم موعد غدوه ان شاء الله في قناة الهداف نفس التوقيت مع invité جديد. نقول لكم صحة صحوركم، تهلاو في روحكم، غدوه ان شاء الله. سلام، تبقوا لا ربي يحفظك. الله يحفظك. هذا البرنامج برعاية مطعم أوفا. هذا البرنامج برعاية ماء الجازية. اشرب واسترحم.